Blogger عراقيه تحصل روز رايز هديه بعيد الحب. اهلا وسهلا بيك كروان الدليمي. حبيب قلبي. شرفتينا ونورتينا. بدي اروح الوجه. سمعت بيك شو محصله بعيد الحب؟ والله حبيبي الصراحة جاب لي هاي روزا رايز، قال هاي مو من مقامك، بس يعني هيك يمشي بيها امر روزا رايز، واكيد اشترى لي تخم ذهب دول قلبه حبيبي. لا والله. تحياتنا لك طبعا. إيه، هو أكيد. واقف هنا. طبعا هو واقف حبيبي، اموت عليه. حلو. وكيلو لحم من مطعم فرانكو، واكيد بيها. ها شوف بالمناسبه. حلو. شوف هاي الحركه. اويلي. صارفين عليها هوايه. حبيبي شو يشتغل؟ ما اقدر احكي خلف الكواليس. صلى على محمد، انت ايش حصلت؟ ايه. بالمناسبة شوف ايش حصلوا وتعالي. ايش حصلتوا بعيد الحب؟ جاوبونا بالتعليقات. اقول لك هاي جبت فلافل اثنين فلفلايتين. ها شنو هاي فلفل حار؟ هاي اضغط بهن العدة. ها. نعم، للعده نضغطهم بالفلفل. صلى قل اعوذ برب الفلق ونذب الفلفل. زين، شنو كانت افضل هديه؟ افضل هديه؟ الروز رايز لو كيلو اللحم مدخن من مطعم فرانكو؟ كبداية إيه؟ كيلوين لحم، والثانية الروز رايز والعز الله. اخذكم الله. هديته حبيبه، اموت عليه. ان شاء الله يصير.